للأسف حضرتك مش هتنفع. الفيلم هيتصور في مطعم هندي والمخرج عايز ممثلين هنود. طب لعلمك لو لبستوني مثلا لبس هندي ولفيتوا ليه عمه وكده بيبقى شكلكم مر عديل. ممكن من فقراء الهند. بس بتعرف تتكلم هندي؟ طب ما دام هو في مطعم عملوا نقدر حتى مثلا طباخ اخرس اي حاجه. حضرتك جاي بقى تألف وتضيع وقتي. طب اتفضل حضرتك وتبقى تنورنا في الكاستنج الجاي. حبودي انت بترد على تليفونك ليه؟ కాళహస్తి ఇంగడే ఉందా خساره. بعت صاحبك عشان حته الدور قدر ده ويا ريته في فيلم امريكي ولا حاجه. انت مين نفر انا ما افهم انت شنو كلام بوڑا الولد اللي قاعد هناك ده ما هندي واسمه عبود. جربي كده اساليه ولا وريني الباسبور الهندي. والله يا فندم احنا هنا مش في قنصليه عشان اطلب منه الباسبور. المخرج هيشوف بيتكلم هندي ولا لا، بيرقص هندي ولا لا. الموضوع بسيط. طب انت ليه ما قلت لي انه موضوع رقيص؟ لعلمك انا بعرف ارقص هندي. شوفي واقول لك حاجه، بعرف ارقص مع مجموعات، ولو خطيتوا لي اغاني ولا اي حاجه هتلاقي المستوى حقي بقى 1000. اقول لك شيء كمان، ممكن اخذ نص القروش اللي هتديها له. حضرتك مصر اني اطلب لك الامن مش كده؟ خلاص خليك انت لو انت عايزه كده، بس هيجي يوم وهتشوفي انا قلت لك الزول ده ما هندي. لو سمحت بقى حضرتك اتفضل. لم يكن غريباً أن تبيع الهند 2,600,000,000 تذكرة في عام واحد، ففي كل يوم يذهب 14 مليون هندي تقريباً للسينما، وهو ما يجعل جمهور الهند مطمعاً لهوليوود علها تحظى ببعض أرباح صناعة الأفلام في بوليوود. ففي عام 2014 مثلاً وصلت إيرادات السينما في الهند إلى 2,300,000,000 دولار، وهذه الأرقام هي في زيادة كل عام. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن هوليوود ومحاولاتها المستمرة لغزو بوليوود. No. Look at me. 1, 2, just like that. Exactly. أبرز عقبة واجهت استوديوهات هوليوود الكبرى في اختراق سوق السينما في الهند أن الجمهور لا يشاهد إلا الأفلام الهندية مهما كان جودتها، ويفضلها على الأفلام الأمريكية ضخمة الإنتاج، وهو نفس موقف المهاجرين الهنود حول العالم الذين يعتزون بسينما بلادهم ويتحمسون لها. قررت بعض الاستوديوهات الذهاب إلى الهند للاستثمار وإنتاج الأفلام الهندية، لكن شركة ديزني العملاقة لم تحقق الأرباح المأمولة، فأوقفت الإنتاج الهندي واكتفت بتسويق أفلامها بعد دبلجتها للغات الهندية، في حين عانت استوديوهات أخرى من القواعد الخاصة لصناعة الأفلام في الهند. تعتمد السينما في الهند على النجوم، ومحاولة البحث عن وجوه جديدة تعتبر مخاطرة عبثية، فنجوم السينما مقدسون لدى الجمهور، ولذلك يملون شروطهم المبالغ فيها على المنتجين ويطالبون بأجور باهظة حتى لسائقيهم ومدربي اليوغا المفضلين لديهم، وطلباتهم لا تتوقف أبداً. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते तेरे बिना क्या वजूद मेरा. Bravo. Excellent. Just one thing. بعضهم لديه شركة الإنتاج الخاصة به ويرفض التعامل مع منتجين آخرين. كل هذا مفهوم ويمكن احتماله، لكن الأغرب والأصعب أن الأفلام الأكثر رواجاً في الهند، أفلام الأكشن والإثارة، يتم إنتاج بعضها بواسطة عصابات مومباي التي تختار في الكثير من الأحيان أبطال هذه الأفلام. तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से हो जाएंगे जुदा. حين تم القبض على الممثلة الهندية نيتو أغروال بتهمة التهريب، اعترفت أمام الشرطة بعلاقتها بالمافيا،
وبأنهم قدموها لعالم السينما وأنتجوا لها عدة أفلام لتصبح أموالها شرعية، ثم استغلوها لاحقاً في التهريب لأن الشرطة لن تشك بها. مش هندي ازاي يعني؟ مثل ما قلت لك، هذا صديقي للاسف وانا عارفه زين ما زين. من مبدا الامانه بلغ المخرج. ربنا يكرمك، بس انت متاكد انه مش هندي؟ متاكد مثل ما اشوفك قدامي. وجدت استديوهات هوليوود أن من الصعب عليها العمل في ظل ظروف كهذه، لكنها لم تيأس، فقررت تقديم أفلام أمريكية تتناول قصصاً عن الهند تعرض حول العالم، ناطقة بالإنجليزية ثم تدبلج بأصوات ممثلين هنود، على أمل أن ينالها من حب الجمهور الهندي نصيب. ومع أن النتائج لم تكن مبشرة إلا أن المحاولات ما زالت مستمرة. You have 3 lifelines. Ask the audience. 50-50. Phone a friend. So the first question for 1,000 rupees, here we go. تردد المخرج البريطاني داني بويل حين تلقى عرضاً بإخراج فيلم سلام دوغ مليونير، لأنه لم يتحمس لصناعة عمل سينمائي عن برنامج من سيربح المليون، ولم يكن قد قرأ الرواية التي أخذ منها الفيلم Q&A للكاتب الهندي فيكاس فاروق. لكنه أعاد النظر حين عرف أن كاتب سيناريو الفيلم هو سايمون بوفوي الذي تعاون معه في فيلمه المفضل The Full Monty، فأعطى فرصة لقراءة السيناريو وانبهر به، وأدرك أن المشروع أكبر من الحديث عن البرنامج ومشاركة فتى صعلوك فيه. What do you think, Jamal? The most famous phrase of our country? Would you like to phone a friend? Ask the audience. خلال عمل الفيلم تأثر داني بعدد من الأفلام الهندية، من أهمها فيلم ديور إنتاج عام 1975. हम लोग क्या रहेंगे कैसे? खाना कैसे खाएंगे? मैं जाता हूँ 10 बजने वाले हैं एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज खुल जाएगा देर से पहुंचो नौकरी नहीं मिलेगी. هناك تشابه بين تيمة الفيلم وتيمة ديور، حيث نرى شقيقين أحدهما يسعى خلف المال بكل الطرق بعكس أخيه الأصغر. بعد انتهاء التصوير قررت شركة وورنر المالكة لحقوق توزيع الفيلم ألا تعرضه في دور السينما في أمريكا أو حول العالم، بل أن يذهب إلى سوق الDVD. لكن شركة فوكس أنقذته حين اشترت حقوق العرض مناصفة، وكانت المفاجأة أنه أصبح أعلى أفلامها تحقيقاً للإيرادات وقتها. مع ذلك حين عرض في الهند لم يحقق نجاحاً كبيراً مقارنة بالأفلام الهندية. النسخة الإنجليزية منه لم تحقق نجاحاً يذكر، لكن الهندية والتاميلية كانت أكثر حظاً، خصوصاً بعد أن فاز الفيلم ب8 جوائز أوسكار من بينها جائزة أفضل فيلم. ورغم أن بطلي الفيلم فريدة بينتو وديف باتيل كانا يظهران على الشاشة لأول مرة، إلا أن نجاح الفيلم حول العالم وتحقيقه لأرباح قدرها 378 مليون دولار شجع الجمهور الهندي على مشاهدته، فأصبح أعلى أفلام شركة فوكس تحقيقاً للإيرادات في الهند، وكان صفقة رابحة لها لأن إنتاجه كلف 15 مليون دولار فقط. An irrational number of infinite tenths, usually rounded to 3 digits, as 3.14 pi. بعد 4 سنوات لجأت هوليوود مجدداً إلى الأدب لكي يساعدها على اقتحام بوليوود، ففي عام 2012 بدأ عرض فيلم لايف اوف باي المأخوذ من رواية للكاتب يان مارتيل. وتحمس المخرج أنجلي لأحداث الرواية التي تحكي عن شاب ينجو من حادثة غرق السفينة ليجد نفسه مع نمر مفترس في قارب واحد في عرض المحيط. وقد اعتبر تقديم هذه القصة وما ورائها من دلالات فلسفية بشكل مقنع ومبهر للجمهور تحدياً سينمائياً له،
وقد أثبتت الأيام نجاحه بجدارة في التحدي. Why are you following me? What? You were following me. تلعب الهند دور البطولة في بداية الفيلم، قبل أن يقوم البطل باي برحلته عبر المحيط، حيث تقع حديقة حيوان تمتلكها أسرته وعاش فيها سنواته الأولى. ورغم أن هناك مشاهد كثيرة صورت في الهند، إلا أن مشاهد الحديقة تم تصويرها في حديقة حيوان تايبي في تايوان. لاختيار بطل الفيلم تم اختبار 3000 شاب هندي للقيام بدور باي، حتى وقع الاختيار على الطالب سورات شارما ذي 17 عاماً، مع أنه لم يكن ذاهباً لأداء الاختبار بل لتشجيع أخيه، وخضع لتدريبات مكثفة لمدة شهرين لتجهيزه للدور. وتم اختيار نمر عمره 7 سنوات اسمه كينغ ليلعب دور البطولة المساعدة بعد تدريبات شاقة من مدرب خاص. Showing off like a dancer. No, he heard something. قام أنجلي بتعيين ستيفن كالاهان مستشاراً للفيلم، لأنه في عام 1982 تمكن من الصمود لمدة 76 يوماً في قارب إنقاذ مطاطي في المحيط الأطلنطي، ونجا من الغرق، وهي خبرة مهمة أفادت صناع الفيلم كثيراً. تم تصوير المشاهد التي تجمع البطل بالنمر في حمام سباحة ضخمة وضع فيه القارب. لم يجتمع بطل الفيلم أبداً مع النمر على القارب، فكل اللقطات التي تجمعهما أضيفت بالمؤثرات البصرية، باستثناء بعض المشاهد للنمر وهو في الماء، حيث تمت الاستعانة به في موقع التصوير. لم يكن غريباً أن ينال الفيلم أوسكار أفضل مؤثرات بصرية، بالإضافة ل3 جوائز منها أفضل فيلم وأفضل مخرج. كلف إنتاج الفيلم 120 مليون دولار، لكنه حقق أرباحاً وصلت لأكثر من 600 مليون دولار، وكان أكثر فيلم أمريكي تحقيقاً للإيرادات في الهند سنة عرضه. I can use it to prod Rama with. Look at the ruby, Mowgli. You could buy hundreds of villages with it. Aye, boy. Thousands of villages. في سنوات الاحتلال البريطاني للهند، ولد في مدينة بومبي عام 1865 الشاعر والكاتب الإنجليزي الكبير راديارد كيبلينغ، ومن وحي تأثره بنشأته في الهند كتب قصته الشهيرة The Jungle Book عن فتى يتربى في الأدغال وسط قطيع من الذئاب ومع صديقه الدب. استوحى كيبلينغ القصة وقصصاً أخرى من نصوص هندية قديمة تستخدم الحيوانات في قصص خرافية لتعليم دروس أخلاقية للأطفال، وقد قدمتها السينما مرة في عام 1942 وأخرى في عام 1967، ثم أعادت تقديمها عام 2016 بنسخة للمخرج جون فافرو. استفادت النسخة الأخيرة من معالجة ديزني للقصة ومن عمل كيبلينغ الأصلي، حيث استعارت عناصر من كليهما، واستخدمت تقنية CGI لتصوير بيئة الغابات الهندية، وقدمت 70 نوعاً من فصائل الحيوانات دون أن يستخدم حيوان حقيقي أو مدرب. مثل ما حدث في فيلم لايف اوف باي، تم تصوير جميع مشاهد الغابات الكثيفة في استوديو في لوس أنجلوس بتكلفة وصلت إلى 177 مليون دولار. لكن الفيلم لم يكن استثماراً خاسراً لديزني، حيث وصلت أرباحه لأكثر من 966 مليون دولار حول العالم، وقد عرض في الهند قبل عرضه في الولايات المتحدة بأسبوع ليحقق إيرادات ضخمة ويحصل على المرتبة الثانية لأعلى الأفلام الأمريكية تحقيقاً للإيرادات في تاريخ الهند. وندي شيري ها برحمة بوترا سيحون جيحون نهرول لك بابانكو
تاجو محال محاتا ما غاندي وحمول صب حمول. ابوس رجلك ما تفضحنيش، انا ما اعرفش ولا كلمه هندي. ما تعرفش ولا كلمه هندي؟ كان فيلم سي عمر للنجم نجيب الريحاني والمخرج نيازي مصطفى إنتاج عام 1941 هو أول فيلم عربي تحضر فيه الهند بقوة دون أن يظهر الهنود، من خلال شخصية عمر الألفي العائد من الهند ليحكي عن العجائب والغرائب، ليعبر ذلك عن تمثيل الهند لكل ما هو بعيد ومجهول. البلد كله الدوله هتنور بيه يا كبرى باشا. قبلها ب4 أعوام كان نجيب الريحاني قد قدم في فيلم سلام فخير شخصية الأمير خير كندهار الذي لم يقل أحد أنه هندي، لكن ملابسه وعمامته الكبيرة التي تتوسطها جوهرة تكررت بعد ذلك في أفلام عديدة، حيث تحضر الهند من خلال شخصية الأمير الغني أو المهراجة فاحش الثراء. في ناس كتير يا بيوم افندي ما بيحسبوش حساب. شوف شغلك. حاضر يا مولاي. شوف شغلك. حاضر يا مولاي. مع ظهور الأفلام الملونة لم تتغير الصورة كثيراً، وعاد الأمير الهندي فاحش الثراء ليظهر في فيلم أضواء المدينة من بطولة عدد كبير من النجوم على رأسهم أحمد مظهر، الذي يدخل إلى القصر بملابس المهراجة على ظهر فيل ليكون أول ظهور رسمي للأفيال في السينما العربية. بعد النجاح الساحق لأغنية حبيبي ده للمطرب هشام عباس التي تم تصويرها في الهند عام 2000 بالمشاركة مع مطربة هندية وفرق رقص هندية، عادت الصورة السينمائية للهند لتظهر في فيلم شيكامارا من بطولة الممثلة مي عز الدين، وبعد ذلك بشكل ضاحك ومبهج في فيلم طير انت للممثل أحمد مكي. अशीकी, मुझे बख्श देना। उसको छोड़ देना, नहीं तो मैं कत्ल करूंगा। चीता को देखो। उसका नजर से शोर भी मालूम। मैं मुझे से नहीं झूठ रखना। वादा करो। कसम से। ठीक है। بعد كل هذه السنين التي ظلت الهند ضيفة شرف على السينما المصرية، تم تصوير أول فيلم عربي بالكامل في الهند هو فيلم جحيم في الهند، إنتاج 2016 وإخراج معتز التوني، ليمزج بين صورة الهند أرض العجائب والغرائب وصورتها السينمائية حيث الطبيعة الخلابة والرقصات الجميلة والأغاني، لينجح هذا المزيج في تحقيق إيرادات ضخمة في شباك التذاكر. مساء الخير، مش دي الهند برضو؟ تبقى الهند. في عام 1984 حقق فيلم إنديانا جونز أند تمبل أوف دوم للمخرج ستيفن سبيلبرغ نجاحاً كبيراً حول العالم، لكنه لقي انتقادات واسعة في الهند بسبب تقديمه للصورة النمطية السلبية للبلاد كأرض حواة الثعابين والسحر الأسود. مع أن الهند مكان أساسي لأحداث الفيلم، إلا أنه لم يتم تصويره هناك أصلاً، لأن فريق الإنتاج لم يتمكن من الحصول على تصاريح التصوير، بعد أن طلبت الحكومة الهندية إزالة كلمة مهراجة من السيناريو لتغيير الصورة النمطية للهند، لكن فريق الفيلم نقل التصوير إلى سريلانكا، لذلك كان سكان القرية المفترض أنها هندية يتكلمون اللغة السنهالية، إحدى لغات سريلانكا، وهو ما أغضب الهنود لأن الفيلم استمر في تصوير أن الأحداث تدور في الهند. قبلها بعام واحد تم تقديم نفس الصورة النمطية في فيلم أوكتوبوسي من سلسلة أفلام جيمس بوند، حيث يقابل عميل الاستخبارات البريطانية السري حليف الجهاز في الهند والذي كان يتخفى بصفته مروض أفعال. It's a charming tune. You do take English money. Only gold sovereigns. قام بالدور بطل التنس الهندي الشهير فيجي أمريتراج، وتم تسمية الشخصية على اسمه. كان فيجي يخاف من الثعابين، لذلك لم يشارك في أي مشهد تتواجد فيه. ومع أن الفيلم يقدم نفس الصورة النمطية، إلا أن تصويره تم في الهند بعد أن قرر حاكم مدينة أودايبور التعاون مع فريق العمل وتوفير كل الإمكانيات اللازمة للتصوير. Vijay, we have company.
No problem. This is a company car. Okay. Simply empty your mind. Breathe. في فيلم Eat Pray Love المأخوذ من كتاب لإليزابيث جيلبرت، تلعب جوليا روبرتس دور امرأة تبحث عن نفسها خلال رحلة حول العالم لتكتشف متعة الطعام في إيطاليا، قوة الصلاة الروحية في الهند، والسلام الداخلي في إندونيسيا. تم تصوير الجزء الهندي من الفيلم في دلهي، لكن بعض القادة الهندوس أعربوا عن قلقهم من الفيلم ودعوا لاستخدام مستشارين روحيين للتأكد من أنه ينقل صورة دقيقة عن البلاد. ولم تهدأ الانتقادات إلا بعد أن تمت الاستعانة بالمعلمة بوروماي شيدفيلاسانندا. انت نفر وايد زين، مشان هذا انا سوي مشهد مخصوص علشان انت سوي زين. اول حاجه انت يرقص مع تعبان كوبرا. كوبرا تعبان كوبرا معلوم، سوا يرقصوا مع بعض كأنكم متدربين على كده مع بعض يعني. بعدين يمشي فوق نار، سم ساحر ماجيشن. بعدين يمشي فوق جمر. نار ايه يا عم، صلي على النبي، انا اخري ارقص واغني، وانسى موضوع التعبان ده خالص، انا ممثل مش رفاعي. الله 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 الله، انت مش هندي؟ ايه اللي بتاع اللي هناك ده كده؟ فين ده؟ رغم اهتمام هوليوود بالسوق الصيني وإمكانياته الضخمة، إلا أنها تواجه العديد من المشاكل مثل العراقيل الرقابية والسياسات التنافسية، وهو أمر لا تعاني منه مع دولة حليفة لأمريكا مثل الهند، ولذلك تواصل حلمها في اختراق سوق السينما هناك واكتساب رضا الجمهور. لكن الهنود ما زالوا أوفياء لصناعتهم السينمائية المحلية ويفضلونها على سواها، فهل يظلون كذلك للأبد؟ أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.